السلام عليكم ورحمة الله. المشاهدين ديالي المتابعين، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا على خير وبخير. اليوم جديد وفيديو جديد ان شاء الله، وغادي نحضر معكم هذه الكتلة اليوم معمره فايت دايرة معكم وغادي نعاودها، ونتمنىها ان شاء الله تعجبكم، ونتمنى ان شاء الله الفيديو يلقاكم احسن احوال. ايوا خليكم معايا تنصاوب هاد الفلفله. انا غنغسلها وغادا نحلها غير بشوية. تبارك الله فلفله زينة مهبره، خليها تسكتر، غسلها وخليها تسكتر. الفلفله الخضراء والفلفله الحمراء. ايوا غادا نعمرها، خليكم معايا غادي تشوفوها الطريقة غنديرها تجي زوينة. الروز ها هو غادا نسلقو، باش غادا نعمرها. ها هو درتو تسلق، ما صورتوش معكم، غسلتو الزلافه ديال الروز، غسلتها حيدت من هذاك الشيء ديال الغبرة وكون فيها شوية ديال النشا، حيدتو غسلتو الزلافه ديال الروز، وانا درتها تسلق، عاد غنديرها تصفى. ايوا خليكم معايا حتى الاخير وغتشوفوا. هذا الروز هو تسلق، درتو يتصفى، سلقتو، خليه يتصفى بعدا شوية. باش يبرد شوية. دابا غادا نخليه يتسكتر، ما يبقاش فيه حس الماء. دابا هذا الروز كنحتاج ليه الربيع، داك القزبر والمعدنوس، كاس تاع الزيت، واحد الحك ديال الحوت جولي، واحد الحبة ديال الثومه حيت كبيرة، عشقت الملحة، عشقت البزار، عشق التحميره، عشق شوية الكمون، عشق ديال السودانية، هريسه سودانيه، عشق ديال الخرقوم. وهاد الربيع انا غادي نكردو، القزبر والمعدنوس، غادي نرقو مزيان. ما بغيت نصاوب شوية ديال الفلفله، بغيت قلت نصورها معاكم تشوفوها المشاهدين ديالي البنيات اللي باقيين الله جايين الحال، ما كلشي كتعرفوا ليه، غير البنيات اللي بغاو يصاوبوا هاد الفلفله عمروا هذا الروز ينسموه بالحوت والعطريه والهريسه، وداك كيجي زوين، كتجي زوينة. واحد الحبة ديال المعطيشه نحطها، حبه ديال الثومه. حبه ديال الثومه كبيرة. شوية شوية غندير هذا، شوية غنبدا نفرشو لهاد، نفرشو في الطاجين. شوية ديال la sauce غندير في الطاجين من التحت. نرشو الفلفله، نزيد واحد الحبة ديال الثومه، نجيب هذا الروز، نجيب هذا الروز نديرو هنايا. هاد العطريه تاهي نديرها في الروز. قزبر المعدنوس، عزيز عليا نشقى بيدي، قنعنيش العاشق. سميتو جولي. سميتو هاد الحك ديال جولي ديال الحوت ديال جولي غادي نديرو، ما نحيدش منه الزيت، غندير كلشي ليه باش تجي تنسيمه زوينة ديال الروز. نزيد شوية الملح، نخلطو بيدي باش نعرف اش ندير. دابا نعمر بهذا الروز المنسم. نعقب ليهم ديالهم حتى انا من قطعتهم غير بشوية، ما قطعتهمش هي هذيك ديال، لا هاي قطعتهم غير بشوية باش نرد ليهم. حبسي. دابا هاد الخبز عجنته، ما صورتوش معاكم، ما بغيتش نطول عليكم الفيديو. هاو الخبيز بالبوله كرستو، جا باقي سخون، لحقو طريقو. هاد الطاجين ديال الفلفله معمره بالروز، والروز من السم اما كتشوفوا. ونتمنى يعجبكم هاد الطاجين ديال الفلفله، ولا عجبكم ديروا لي like، خليوا لي j'aime، الله يحفظكم. دابا انا غنديرو فوق منه يعجبكم ان شاء الله. دابا انا درتو فوق العافية يطيب. بالصحة والراحه. نتمنى يعجبكم هاد الطاجين. دابا الطاجين هو طاب، هانتوما كتشوفوا الطويجين هو طاب ديال هاد الفلفله محمرة، ونتمنى يعجبكم ان شاء الله. الا عجبكم خليو like، ديروا commentaire، ديروا اشتراك، الله يحفظكم. بالصحة والراحة.